خوتي السلام عليكم، مرحبا بكم. هاي زاد سلعة كحلة بيضاء، هاي سلعة كحلة بيضاء مقرانة، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خوتي، خوتي هذا وين دخلتنا السلعة هذه، مرحبا بكم، بسم الله ما شاء الله. هاي سلعة ربي يبارك. كيرة الترميني 05 56 41 12 76. مرحبا بكم، مرحبا بكم خوتي. هاي سلعة بسم الله ما شاء الله، سلعة مقرانة كحلة وبيضاء درعة بكلها. هاي ربي يبارك السلعة، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خوتي. الكيرة الترمينيس، اللي ما يعرفش البلاصة يعيط برك نقيديوه في التليفون. مرحبا بكم خوتي، هاي بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم. هاي السلعة ربي يبارك، قرنبها كل شيء. ها مرحبا خوتي.